هاي ليكم بعد اللي باتت هذيك ال fraise، شوفوا ما شاء الله شطلت الماء، مازال ما نحيتلهاش هذا ال alimentaire هذا تاع الغذاء البلاستيك، مازال ما نحيتولهاش. هاي ليك دوك نديروها في هذه القدرة. عندي هذه القدرة خاصة خليتها غير ال confiture هذه، غير المعاجن نديرها، ما ندير بها حتى حاجة. خليتها غير المعجون تاع التشين، تاع ال fraise، تاع المشماش، تاع الكرموس. نفرغوها هنا البنات ونطلقها. بسم الله. شوفوا ال jus اللي طلقاته، شوفوا ما شاء الله تاع السكر. نزيدو نهودو هذا، عفوا. نحركو من تحت باش السكر ما يقعد محجر هكذا. بسم الله. هايليك نزيد لهم شوية تاع قارص. او الليمون. هايليك شوفوا نديرو هكذا، ما نديروهاش هكذا قاويه، نديروها هكذا ناقصه ونخلوها. نزيدو لها غير شوية قد ما الطبق ونعاودو نقصو لها. هي عندها عفوا هي عندها 15 minutes حتى 20 دقيقة طيب، ما تطوليلهاش في الطياب باش ما فيهاش الماء، فيها غير ال fraise هكذا. دوك هذه كاع تهوت تقولي غير لقمة. نحركوها هكذا. شوفوا المرقه اللي درتها من الكيل، شوفوا شحال ما شاء الله. هذه كل 15 دقيقة نحركوها هكذا باش السكر ما يمسش لتحت. انا في الاول هذه 15 دقيقة الاولى نغطيها، بصح ما تكونش نيشان، تكون هكذا فوقها هكذا باش العسل يخفى يطبخ وما يديرش la vapeur تروح منا ومنا هكذا. واحد زوج خطرات، 15 دقيقة الاولى و15 دقيقة الثانية و 15 minutes الثالثة. انا نديرها حتى 35 دقيقة ونطفيها عليه. نحي لها غير شوية تاع رغوه، نحي لها غير شوية تاع رغوه، ومن بعد الاخر خليه كي تشوف فيه 15 دقيقة التالية ثلاث خطرات عرفي بلي راه واجد. ولا ديري طبسي في congélateur يبرد، ومن بعد ديري فيه شوية تاع sirop هكذا تاع الفريزه وتشوفيه له، اذا ما هبوش عرفي بلي راه واجد. وعينك هي ميزانك. خلوه يوصل 15 دقيقة وما نتلاقى. المعجون انا دائما ندير له قرصة تاع ملح، غير pincée صغيرة هكذا برك باش يكسر هذيك الحلاوة هذيك، يعني شوية شوية برك على راس النور. ما تحركوهاش بزاف باش ما تحراش الفراس. نغطيوها 15 دقيقة الاولى هكذا، تكون غلاقه شوية بعيدة باش تقدر تخرج la vapeur منها. هايلي. هي الفريزه ما تطولش بزاف. يعني كثرتي لها ديري لها 30 دقيقة. هذيك الرغوه اللي نحيتها وشوفوا ما شاء الله ما قعدتش الرغوه، هاي شوف قعدت غير فراس. هاي هذا ما درت لها لا ما والو. شوفوا ما شاء الله الفريزه فيها ملحمة ما شاء الله، ماهيش يابسة. كي تشوفوا فيها غير وشوية صاي ما زيدش نحوها. هاوليكم بعد اللي وجد ما شاء الله. انا خليت فيه شوية تاع مرقه، درت لها تقريبا 35 دقيقة طاب. هاوليك وكي يزيد يبرد انا نعمره في البقالات ونعاود نعقمه نعاود نطبخه 30 دقيقة في البقالات في الماء. دوك نديرو نشوف. هادو 2 كيلو داروا لي هاد زوج بقالات، هادو دوك نديرهم في الماء، وهادو زوج صغار، والكميه هذه اللي بقات نخليها لبنتي تاكلها. هذه هي الكمية اللي بقات. ها هو déjà خاطر دوك يزيد يعاود يختار. شوفوا ها هو هذا تاع الخطرة اللي فاتت، عنده تقريبا سيمانتين ملي درته، هاني دخلت الفريزه. هاوليك برا ما شاء الله، هاوليك هذا راه عنده سيمانتين ملي درته ولا 3 ملي دخلت الفريزه. درت غير هاد ال bocal، درت غير طل. هاوليك قاعد برا ما يخسر ما والو. هاوليك حب حب، هاوليك نحبه. وهذا اللي درته اليوم، هاوليك مازال ما اختارش مليح. شوفوا ما شاء الله، هاوليك حتى في الحلاوة ماشي حلو بزاف وماشي صامت، وما تنقصيلاش السكر، باش كتنقصي له السكر كمحافظ هو السكر ليه. هاوليك دوك من بعد اللي تغلي نحسبو 30 دقيقة. هايليك دوك هذا كي يبرد يختار. هايليك ما هو الحب كبير ما هو صغير، تقدري ديريه في الخبز عادي. وهذا اللي خدمته من قبل، هاوليك عنده قريب 3 سيمانات قاعد برا، ما تخافي عليه ما والو. بعد لي تطبخوا كل شيء نعاودو نتلاقاو. هاي اللي كان درت. هاوليك هاي النار تنقصي لها شوية، كي تبدا تغلي تحسبي 30 دقيقة وطفي عليهم وخليهم حتى يبرد الماء نحيهم. هاد المقادير تاع ال fraise confiture نديرو على ما زوج deux fois باش الفيديو طويل.